حديقة تجارب الحامة في قلب العاصمة هي أجمل وأكبر حديقة في الجزائر، واللي ما زارهاش ضيع فرصة حياته باش يشوف الجنة. هي المتحف الوحيد للطبيعة في بلادنا، مكتبة النباتات بامتياز، فيها مئات الأنواع من الأشجار والنباتات النادرة والفريدة اللي يتجاوز عمرها 150 عام، وفيها بحيرات خاصة تعيش فيها حيوانات مائية وبرمائية كما البط والبجع، وفيها حديقة للحيوان. الباحثين الفرنسيس كانوا يجيبوا للحديقة حيوانات ونباتات من مستعمراتهم في أدغال أفريقيا، ويشوفوا إذا تتوالم مع مناخ شمال الجزائر قبل ما يرسلوها لأوروبا، كما الكافور والخيزوران ونبتة المخ. النفس والقلب والعين ترتاح وتطيب في هذه الجنة. مسطحاتها الخضراء وأشجارها ونباتاتها، نوافيرها وبركها وجداولها المائية، زهورها وورودها اللي تزينها وتعطيها ريحة زكية، الطير اللي يطير في سماها، لوحة رائعة بألوان طبيعية راح تعطيك شعور فريد وتخليك تسبح الخالق الرحمن. وراح تسافر في عالم آخر لما تشوف هذيك الأشجار العملاقة القديمة اللي طولها يتجاوز عشرات الأمتار، واللي جذورها الضخمة وغصانها المشبكة تخفي أسرار كيفاش بقات تقاوم وما ذبلتش لمئات السنين. المناخ ديالها مميز، في الشتاء ما تهبطش من 15 درجة، وفي الصيف ما تزيدش على 25 درجة. الحديقة هي الأكبر في إفريقيا بمساحة 32 هكتار، وهي عضوة في الشبكة الدولية للحدائق النباتية، وعندها علاقة مع 160 حديقة تشبه لها في العالم. موقعها الاستراتيجي وقيمتها العلمية والتاريخية ومواردها النباتية الكبيرة وتأثيرها البيئي الكبير يسمح لها باش تدخل في التصنيف العالمي. هوليوود ماشي بالزهر خيرت هذه الحديقة باش تصور فيها الفيلم العالمي الشهير طرزان عام 1938، واللي نال شهرة عالمية. يا درا حديقة الحامة واش من سر عندها مع الشهداء؟ سبحان الله، بنية على شكل مدرج يعلوه مقام الشهيد، والجنة درجات، وأعلى درجة فيها هي مقام الشهيد. ربي يحفظ بلادنا ويرحم الشهداء الأبرار. من جبالنا طلع صوت الأحرار ينادينا للاستقلال. من جبالنا طلع صوت الأحرار ينادينا للاستقلال. ينادينا للاستقلال، لاستقلال وطننا. ينادينا للاستقلال، لاستقلال وطننا. تضحيتنا للوطن خير من الحياة. أضحي بحياتي وبمالي عليك. أضحي بحياتي وبمالي عليك. يا بلادي يا بلادي، أنا لا أهوى سواك. قد سلكت الدنيا فؤادي وتفهم فيها. قد سلكت الدنيا فؤادي وتفهم فيها. كل شيء فيك حبه مثل النبات. رايح فيك تستغيث به الحياة. يا ترى يأتيك يوم تستغيث به الحياة. من جبال